كتير مننا بيستنى اللحظة الكبيرة اللي هتقلب حياته، بس يا ترى لو السر مش في اللحظة دي خالص؟ لو كان سر التغيير العظيم ده مستخبي في أصغر خطوة بنعملها كل يوم؟ في الشرح ده هنكتشف سوا إزاي أصغر العادات اليومية ممكن تتحول لأكبر الإنجازات. كلنا مرينا بالموقف ده، صح؟ بنحط أحلام وأهداف عظيمة، وبعدين حجمها الكبير ده بيخوفنا لدرجة إنه بيشل حركتنا. بنفضل واقفين مكاننا، مش بنتحرك خطوة، وبنحس إن المسافة بين واقعنا وبين اللي بنحلم بيه كأنها مستحيلة. وهنا بقى بيبدأ الصراع الداخلي. أغلبنا بيركز كل طاقته على إنه يعمل القفزة العملاقة دي مرة واحدة، مستنيين اللحظة المناسبة أو الإلهام اللي هينزل علينا فجأة. بس المشكلة إن القفزة دي غالباً مش بتيجي، بس في طريق تاني خالص، طريق يمكن مش بيبان في الأول بس محدش يقدر يوقفه، وهو طريق الخطوات الصغيرة بس اللي بتتاخد كل يوم باستمرار. طيب خلونا نبص على المعادلة البسيطة قوي بس القوية جدا اللي ورا الفكرة دي. هي اللي معروفة بقانون النمو التراكمي أو قاعدة 1%. القاعدة دي هي السر ورا كل نجاح كبير بيبان للناس إنه حصل فجأة، لكنه في الحقيقة كان نتيجة تراكم بطيء ومحدش شايفه. تخيلوا معايا كده، لو كل واحد فينا قرر يتحسن بنسبة 1% بس كل يوم، رقم ممكن يبان صغير جدا، صح؟ يعني حاجة بسيطة محدش هياخد باله منها، لكن السحر كله مستخبي في الرقم الصغير ده. لما نبص على الرسم البياني ده هنفهم المعجزة بتحصل فين. التحسن الصغير قوي ده لما بيتكرر كل يوم مش بيزيد بشكل عادي، لا، ده بيزيد بشكل أسي، يعني بينفجر. شوف المنحنى طالع لفوق إزاي بقوة. وعلى العكس تماما، لو الواحد اتدهور بنفس النسبة البسيطة دي كل يوم، النتيجة بتكون انهيار شبه كامل. بعد سنة كاملة 365 يوم من التحسن اليومي ده، النتيجة مش إن الشخص بيبقى أحسن 365%، لا خالص، النتيجة إنه بيبقى أحسن بحوالي 38 مرة من الأول. متخيلين الرقم؟ 38 ضعف. دي هي قوة الأثر التراكمي اللي بنتكلم عليها. والتعبير ده بيلخص الفكرة كلها ببراعة. النمو الحقيقي، الأثر اللي بيفضل، مش بيجي من الثمرة اللي بتظهر مرة واحدة، لا، ده بيجي من الجذور اللي بتكبر وبتتعمق كل يوم تحت الأرض بعيد عن عيون الناس. الجذور دي هي أساس أي نجاح قوي ومستمر. طيب جميل، إزاي بقى نطبق الفلسفة دي في حياتنا اللي كلها زحمة ومشاغل؟ في نموذج عملي ممتاز بيقدم لنا الحل، وهو قناة أخضر على يوتيوب. خلونا نشوف إزاي القناة دي قدرت تحول الفكرة دي لواقع ملموس. مهمة القناة بصراحة واضحة جدا ومباشرة. هم فاهمين إننا ما عندناش ساعات فاضية نقعد نذاكر فيها، بس عندنا دقائق متقطعة هنا وهناك. فقناة أخضر بتاخد الدقائق اللي بتضيع دي وتحولها لجرعات معرفة مركزة ومفيدة. وعلشان يعملوا كده بيقدموا محتوى متنوع يناسب أي وقت وأي ظرف. يعني عندك مراجعات الكتب الكرتونية اللي بتبسط أصعب الأفكار، وعندك سلسلة على الماشي الصوتية عشان تسمعها وانت في الطريق. ده غير مسارات التعلم المتكاملة، كل حاجة متصممة عشان تكون قصيرة وممتعة وسهل استيعابها. بس اللي بيخلي النموذج ده مميز بجد هو إنه متصمم لينا إحنا. يعني مش مجرد محتوى مترجم وخلاص، لا، ده محتوى العربي من عربي، بيناقش اهتماماتنا وبيتكلم بلغتنا وثقافتنا، وده اللي بيخليه أصيل ومؤثر أكتر بكتير. تمام قوي، كده فهمنا المبدأ وشوفنا المثال العملي. السؤال دلوقتي، ازاي اي حد فينا يقدر يبني عادة النمو اليومية دي ويصنع الأثر بتاعه؟ الموضوع كله بيتلخص في 3 خطوات عملية وبسيطة. أول حاجة لازم نبدأ بالهوية، يعني بدل ما نقول أنا عايز أقرأ كتاب نقول أنا شخص قارئ. الهوية هي اللي بتحرك السلوك. تاني حاجة لازم نخلي الموضوع سهل على نفسنا لأقصى درجة، نقلل أي مقاومة، يعني نحط الكتاب جنب السرير أو نجهز لبس الرياضة من بالليل. وتالت حاجة ودي الأهم، اوعى تقطع السلسلة. الاستمرارية أهم بمليون مرة من أننا نعمل مجهود كبير يوم ونبطل. إننا نحافظ على الخطوات الصغيرة دي كل يوم هو ده اللي بيعمل الأثر الحقيقي في الآخر. في النهاية لازم نعرف إن التعلم اليومي ده مش واجب بنعمله وإحنا مضطرين، بالعكس ده أحسن استثمار ممكن نعمله في مستقبلنا. كل فكرة جديدة بنتعلمها، كل صفحة بنقرأها، دي عاملة زي طوبة صغيرة بنحطها النهاردة في صرح كبير بنبنيه لبكرة. وده هو الهدف الأسمى من كل ده، مش إننا نجمع معلومات وخلاص، لا، الهدف إننا نوصل لمعرفة حقيقية تغير طريقة تفكيرنا وقراراتنا، معرفة تسيب أثر إيجابي ومستمر في حياتنا وفي حياة الناس اللي حوالينا. والسؤال دلوقتي مش إيه اللي هنعمله بكرة، السؤال هو إيه هي الخطوة البسيطة
التحسن بتاع 1% اللي هنعمله النهاردة، لأن التغيير الكبير مش بيبدأ بكرة، التغيير الكبير بيبدأ دلوقتي بالخطوة دي.